بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وافضل الصلاة وتم التسليم على من لا نبي بعده محمد بن عبد الله. أما بعد، الكويت وأهلها خط أحمر، الدستور والقانون خط أحمر، العدل، الحرية، المساواة خط أحمر. في يوم من الأيام وتحت قبة عبد الله السالم قال رحمة الله عليه أحمد الربعي: المشكلة ما هي في مجلس الوزراء، المشكلة ما هي في مجلس الأمة، المشكلة في مكان آخر كلنا نعلم عنه ولكن خاف نتكلم عنه. اليوم نتكلم عن أصل هذه المشكلة، ما دام الله سبحانه وتعالى ما بين عيوني، والكويت وأهلها وفي قلبي، والدولة في مختلف قطاعاتها، بمؤسساتها، بإداراتها، بمكاتبها، في قلبي ونفسي وروحي ووجداني. لذلك نلتقي اليوم للحديث عن موضوع من أهم الموضوعات، والذي يؤثر في شكل مباشر وغير مباشر على جميع أركان الدولة دون استثناء، بل ربما يفقدها مصداقيتها من الأساس في حال استمراره. موضوع اليوم يجب معالجته على وجه السرعة لمخالفة الصريحة لجميع مواد الدستور الكويتي والنظام القانوني العام للدولة. لذلك علينا أن نتفق جميعا ونقر أيضا أن أهم ما يميز أي نظام ديمقراطي في العالم هو ما يمتلكه من أدوات ووسائل مشروعة تمكنه من إصلاح نفسه من الداخل. فإذا وجد أي نظام في العالم يستطيع إصلاح نفسه من الداخل سوف يكون أكثر كفاءة وأكثر تلبية لاحتياجات ومطالب مواطنيه. كما نص الدستور نظام الحكم ديمقراطي، السيادة فيه للأمة مصدر السلطات جميعا، وكذلك كما نص تحت باب المقومات العدل، الحرية، المساواة، دعامات المجتمع الأساسية. ولكن السؤال الذي يطرح نفسه: ماذا لو كان هناك لائحة أو أمر أو قانون أو مرسوم يتعارض مع البنود الرئيسية للدستور الكويتي؟ ألا نمتلك نوعا من الشجاعة الوطنية للحديث عنه؟ ولا يمتلك المسؤولين نوعا من الشجاعة والمصداقية الوطنية لإزالتها حفاظا على الدستور والقانون العام؟ فإذا كانت الإجابة نعم، فنحن نعيش في نظام ديمقراطيا حقيقيا يعلي من شأن الجميع ويحترم الجميع. أما إذا كانت الإجابة لا، فنحن نعيش في نظاما أصابها الضعف واللا مبالاة، ومن ما راح يكتوي بنار اليوم بيكتوي فيها غدا أو بعد غد. وللأمانة موضوع اليوم تحدثت فيه مع خبراء دستوريين، وجميعهم أكدوا لي على أن موضوع اليوم يخالف الدستور والقانون العام. وبعد ذلك قد عدت مذكرة قانونية ودستورية والتي أبين فيها المخالفات الصريحة لهذه اللائحة الداخلية، وتوجهت إلى جمعية المحامين وسلمتها، وتوجهت أيضا إلى أعضاء مجلس الأمة سلمتهم مكتب شخصيا. فأعضاء مجلس الأمة الآن على المحك، فأما أن ينتصروا للدولة بقانونها ودستورها وأعرافها وشعبها، وأما أن يكون حالهم أقل من حال مجالس الأمة السابقة بأعضائها مجتمعين. لذلك أدعو الجميع دون استثناء بما فيهم الأسرة الحاكمة على مناقشة هذا الموضوع الخطير للنظام الداخلي لأعضاء مجلس الأسرة، وليس الأسرة الحاكمة الكاملة باستثناء رئيسها، الصادر في 16 فبراير 2021 المخالفة الصريحة للدستور الكويتي. ولكن السؤال: ما هو السند القانوني الذي تم تأسيس عليه هذا المجلس؟ وهل يتدخل في أعمال السلطات القائمة ومؤسسات الدولة؟ وهل لائحة الداخلية نشرت في الجريدة الرسمية؟ فبنود اللائحة الداخلية لأعضاء مجلس الأسرة وليس الأسرة الحاكمة كاملة تتعارض مع مواد الدستور الكويتي،
وتعدت التنظيم الداخلي لشؤون أفراد الأسرة إلى تدخل في الشأن العام المنوط في جهات أخرى نظمها الدستور وحددها القانون، فخول في المادتين الأولى والعاشرة الحق في الهيمنة على المناصب العامة بالطريقة والكيفية التي يرى فيها أعضاء هذا المجلس، في الوقت الذي يوجد فيه قانون خدمة مدنية وتعديلاته. فهل يجوز أن يكون هناك جهة غير السلطات القائمة تتعدى على الدستور والقانون العام؟ وبذلك نجد أن القرارات المستخدمة في تولي المناصب العامة والقطاع الخاص أعلى بكثير جدا. أما القرارات لأعضاء مجلس الأسرة باستثناء رئيسها فإنها شأن داخلي لا تتجاوز إلى الشأن العام من المفترض، ولذلك لا نقبل بأي حال من الأحوال أن يكون هناك أي قرار لتنظيم أي مجلس أسرة يتعدى ويتجاوز ويتطاول على القرارات التي من شأنها الحفاظ على سيادة الوطن أو الإدارة الوظيفة العامة للدولة. لذلك نؤكد على أن هناك نص واضح في مادة 15 لعام 1979 في القانون الخدمة المدنية في الوظائف العامة التي حدد نوع هذه الوظائف في النقل أو الترقية أو الندب، وحدد الجهات التي يمكن أن تمنحها. وأما الوظائف القيادية تكون بمرسوم أميري من قبل أمير البلاد أو من ينوب عنه، ولم يشر هذا القانون على أن تكون هناك جهة غير الجهات المختصة تتولى هذا الأمر. لذلك نجد أن اللائحة الداخلية تتعارض مع حق سمو أمير البلاد، وتتعارض مع قانون الخدمة المدنية، وتتعارض مع القوانين العامة أيضا بالدولة. وهنا نؤكد على أن هناك فراغا تشريعيا يجب معالجته في أسرع وقت ممكن. والسؤال هنا: ما هي عدد الوظائف التي يتقلدها أعضاء هذا المجلس؟ وهل تتعارض مواعيد عملهم مع الوظائف الأخرى؟ وهل هناك أي ارتباط أو علاقة مع القطاع الخاص أو القطاع العام؟ بالإضافة إلى ذلك يمنح نفسه هذا المجلس الحق في سحب الجواز السفر سواء الخاص أو الدبلوماسي، والقانون العام حدد 3 أنواع لفئات الجوازات: الخاص، الدبلوماسي، العادي. بذلك نجد أن أي قرار أو لائحة داخلية تتعارض مع القانون العام هي بحد ذاتها مخالفة للدستور أيضا ومخالفة للقانون أيضا. فالقرارات الداخلية لهؤلاء الأفراد تتجاوز على نص المادة 31 من الدستور: لا يجوز القبض على أي إنسان أو حبسه أو تفتيشه أو تحديد إقامته أو تقييد حريته. وكذلك تتعارض مع النص المادة 17 من قانون رقم 11 لعام 1962 اللي حدد نوع جواز السفر، وقال بالضبط يمنح جواز السفر لمن يتمتع بالجنسية الكويتية وفقا لأحكام الجنسية المعمول بها وقت إصدار الجواز، وكذلك حتى في حالات المنع من السفر. فحدد الجهات التي ممكن أن تتيح لها هذا الأمر، وهي النيابة العامة أو وزير الداخلية، وذلك في حالات ضيقة أيضا. ولكن لم يشر هذا القانون على أن يكون من حق أي مجلس أسرة أو أي فرد أو أي جماعة أو أي هيئة أن تمنح نفسها صلاحية ونظما خاصة فوق القانون والدستور. بل عندما يسحب الجواز السفر بأسباب من وزير الداخلية يعود نفس نوع الجواز وليس جوازا آخرا عندما تزول هذه الأسباب. وبذلك أيضا نجد أن هؤلاء الأعضاء تعدوا على دور وزير الداخلية وتعدوا على دور النيابة العامة، وهذا ما يؤكد أيضا أن هناك فراغا تشريعيا يجب معالجته في هذا الأمر. والسؤال هنا: القانون حدد 3 أنواع الجوازات السفر: الخاص والدبلوماسي العادي، ولكن هل حدد أن هناك أي جهة تتولى هذا الأمر نيابة عنه؟ بالطبع لا. بالإضافة إلى ذلك أيضا منح نفسه هذا المجلس صلاحيات خطيرة جدا، وهي حق المراقبة على أبناء الأسرة. وكلمة المراقبة في المادة الأولى فقرة رقم 6
لها تفسيرات خطيرة جدا على دولة القانون وعلى دولة الدستور وعلى دولة المؤسسات وعلى الشعب الكويتي بأكمله، والاطلاع على أدق تفاصيل حياتهم. والدستور الكويتي حفظ للمواطن الكويتي حريته وحياته الخاصة. فلماذا تكون هناك جهة غير النيابة العامة والأجهزة الأمنية على الرغم الكثير من الملاحظات عليهما تمنح نفسها هذا الأمر وتنصب نفسها قاضي ونيابة عامة وجهاز أمني؟ ومن المعروف أن تم إنشاء مجلس الأسرة من أجل رعاية شؤون الأسرة الاجتماعية الصحية العلمية، على الرغم أنها بعيد كل البعد عن الأسرة والتي لا تعلم شيئا عن هذه البنود من الأساس. فهل رعاية شؤون الأسرة يعني التطفل ومراقبة أدق تفاصيل حياتهم إن كانت في هذه الكلمة الخطيرة؟ ومن المعروف أن كل فرد من أبناء الأسرة له علاقات اجتماعية واسعة. هل تتطرق هذه المراقبة لأفراد آخرين من المجتمع، وبالتالي يصبح الشعب الكويتي بأكمله مراقب إن كانت الكلمة بهذه المعنى وهي المراقبة؟ لذلك علينا أن نؤكد على أن هذه المادة خالفت الكثير من النصوص الدستورية. أولها النص المادة 7 العدل، الحرية، المساواة، دعامات المجتمع. هل هذه المادة تعمل على تطبيق قوامة دعامات المجتمع الحقيقية أم تعمل على التضييق على حريات الأفراد؟ وأيضا تخالف النص المادة 29 من الدستور الناس سواسية في الكرامة الإنسانية وهم متساوون لدى القانون في الحقوق والواجبات العامة، لا تمييز بينهما بسبب جنس أو لغة أو دين. ولا يعد التمييز ضدك لأنك تنتمي من أسرة ما أساس العنصرية في دولة القانون والمؤسسات، بل يلحق هذا الأمر أمرا أعظم منه، وهو مخالفة هذه المادة في هذه اللائحة. نص المادة 31 لا يجوز تعذيب أي إنسان أو المعاملة الحاطة بالكرامة. عندما يشعر أي إنسان أن عليه مراقبة، ألا يعد ذلك من الأعمال الحاطة بالكرامة في دولة القانون والدستور والمؤسسات؟ بل يلحق هذا الأمر أمرا أيضا أعظم منه في مخالفة هذه اللائحة نص المادة 39 من الدستور. حرية المراسلات البريدية والهاتفية مصونة، فهل تدخل هذه الرسالة الخاصة من ضمن المراقبة؟ وهل يجوز أن يكون هناك جهة غير القضاء والنيابة العامة تصدر هذا الأمر؟ بالطبع لا يجوز. فهذه اللائحة خالفت نص المادة 34 لا المتهم بريء حتى تثبت إدانته في محاكمة قانونية عادلة تؤمن له جميع ضمانات ضرورية في حق الدفاع. فهل يجوز أن يكون هناك أيضا جهة غير القضاء الكويتي تصدر أحكاما على شخص دون حكم نهائي وبات في هذا الأمر؟ والسؤال هنا إلى مجلس القضاء الأعلى وإلى القضاء الكويتي الشامخ، هل ترضون أن يكون هناك أي جهة أيا كانت في دولة أن تصدر أحكاما على خلاف القانون والدستور بدون حكم نهائي وبات من قضاء الكويت الشامخ؟ لا مصلحة لي إلا مصلحة هذا الوطن، ولا هم عندي الأكبر من هم الشعب الكويتي. لا يشعر بآلام الناس ومعاناتهم إلا من يعيش أوضاعهم وحال حالهم. لا يشعر بآلام الناس ومعاناتهم من يشوف نفسه فوق والناس تحت أقدامه. لا يشعر بآلام الناس ومعاناتهم من تضخمت أرصدته من أموال الدولة وفي الحرام في الوقت اللي فيها المواطن الكويتي على خط الفقر بل تحت خط الفقر. لا يشعر بآلام الناس ومعاناتهم من تفتح لها الأبواب وتهيأ لها المناصب وتؤخذ منها الأوامر في الوقت اللي فيه المواطنة الكويتية تدور من مكتب المكتب حتى تخلص لها معاملة واحدة. لا يشعر بآلام الناس ومعاناتهم من يشوف الحسرة في عيون الناس على حال وطنهم وما وصل له
في الوقت اللي فيه تتقدم له دول العالم وتتطور أكثر وأكثر. الكويت ما هي الأرض اللي نعيش عليها وبس، ولكن هالأرض اللي تعيش في وجداننا وروحنا وأنفاسنا وحياتنا بأكملها. وحفاظا على الكويت وانتصارا لدستورها وسعيا لتحقيق أحلام وآمال شعبها العظيم الكريم، سوف أعلن وأتوجه بالفترة المقبلة عن إنشاء توجه وطني حقيقي، توجه وطني يضم مختلف أطياف وفئات وطبقات المجتمع دون استثناء بما فيهم الأسرة الحاكمة الكريمة، توجه وطني يجد فيها الجميع نفسه ويحقق فيها الجميع أحلامه وتطلعاته دون استثناء ودون تمييز أحد على أحد، توجه وطني أساسها العدل وشريانها الحرية وقوامها المساواة، توجه الوطني باسم حركة الرؤية المشتركة التي سوف تقوم على دراسة علمية دقيقة لجميع مشاكل الحاضر واستحضار الماضي ومعالجة الحاضر لتحقيق واقع أفضل ومستقبل أجمل. أيضا الكويت ما لنا غيرها، وآن الأوان أن يكون للكويت كلمة وأن يكون لكم موقف. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.